وكذلك اعتذار للبطل العالمي بدر هاري الرئيس الشرفي للنادي القنيطري. انا هذا دقاع وين عمري ما صحابني غادي نلبس توني ديال الكاك، ولكن لابسه وفرحان به وما نحيدوش اليوم. شكرا بزاف، وهاد العام يكون ديالنا ان شاء الله. الله الوطن الملك. إذن نطلب من بدر هاري التوقيع في شعار النادي القنيطري. بدر توقيع على شعار النادي القنيطري. وشكرا للبطل العالمي بدر هاري.